اكله شتويه. منو يعرف شنو الاكلة؟ 100 ناقة اللي يعرف شنو الاكلة، بس ما يحتاج تعرفون شنو الاكلة. بس اكله شتوية مثيرة للجدل. هذا الشتاء كلش حلو، كلش طيب. ثلاث اكلات العراقية، اكلة باشا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم اعزائي؟ طبعا هسه طلعنا المي بالموجود بالجذرية وذبيناه، ليش؟ حتى بقى بس اللحم مثل ما تشوفون. طبعا هاي اكلات شتوية اللذيذة في الشتاء، اكلات عراقية مثيرة للجدل.